السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة ما بين مقارنة ما بين لقاح فايزر الأمريكي ولقاح موديرنا الأمريكي. الاثنين حققوا نتائج ممتازة على مستوى العالم، فكنا عايزين النهاردة نعرف إيه الفرق ما بين لقاح فايزر ولقاح موديرنا. أولا اللقاحين نجحوا في الاختبارات الأولية على الحيوانات، وبالتالي حددنا الفاعلية وحددنا درجة الأمان. بعد كده تم التجارب على الإنسان. في المرحلة الأولى نجحوا هما الاثنين اللي هي أقل من 100 شخص، ودخلوا المرحلة الثانية اللي هي أقل من 1000 شخص ونجحوا، ودخلوا المرحلة الثالثة اللي هي أقل من 10,000 شخص اللي هي متعددة الأجناس والأعمار، ونجحت التجربة على الموديرنا وعلى فايزر. وبالتالي هما الاثنين خدوا التصريح الطارئ للاستخدام. بعد كده بعد استخدامهم حصل لقاح فايزر على الاستخدام الدائم لل مش في حالة الطوارئ بس، لا، الاستخدام الدائم ده بالنسبة للقاح فايزر. طيب بالنسبة لهم هما الاثنين التكنولوجيا بتاعت التصنيع بتاعتهم بتعتمد على استخدام الحامض النووي الريبوزي المرسال اللي هو المسنجر ار ان اي، وده اساسا تكنولوجيا حديثة بتعتمد في الاساس على ان احنا بالهندسة الجينية بناخد الشفرة الجينية لفيروس كورونا ونغلفها بطبقة من الدهون ونحقنها في جسم الإنسان. بتتعرف عليها الخلايا الدفاعية الماكروفاج، وبتبتدي داخل هذه الخلايا تتكون البروتينات الشوكية، وبعد كده تظهر البروتينات الشوكية على سطح هذه الخلايا. تتعرف عليها خلايا دفاعية أخرى اللي هي تي هيلبر سيلز. بعد لما بتتعرف عليها بتعمل تحفيز لخلايا تانية اسمها الخلايا البائية أو البيتا سيلز. بعد كده بيحصل يحصل إثارة لخلايا أخرى اسمها خلايا البلازما اللي هي المسؤولة عن تكوين الأجسام المضادة ضد فيروس كورونا أو ضد البروتين الشوكي لفيروس كورونا. بعد كده بتحصل نوع من أنواع إثارة لخلايا أخرى تائية اسمها تي 8 سيلز كيلر. دي بتموت الخلايا الأولية خالص اللي هي دخل فيها الحامض النووي الريبوزي المرسال، وبالتالي يبقى احنا تخلصنا من هذه الخلايا وتبقى عندنا فقط الأجسام المضادة ضد فيروس كورونا. التكنولوجيا بتاعت فايزر وموديرنا الاثنين تقريبا واحدة. بالنسبة لهم هما الاثنين بيتاخدوا في جرعتين منفصلتين في نص سنتي في عضلة الكتف. ما بينهم بالنسبة لفايزر 3 أسابيع، إنما بالنسبة لموديرنا شهر كامل. بالنسبة لفاعلية فايزر بتصل لحوالي 95% لفيروس كورونا ذات الأعراض، أما بتصل إلى 100% للحالات الشديدة أو الحالات اللي تحتاج لمستشفى. بالنسبة للقاح موديرنا بتصل لحوالي 94 أو 94.5%، وده بالنسبة لفيروس كورونا ذات الأعراض، وبتصل ل 100% للحالات الشديدة أو للحالات اللي تحتاج إلى مستشفى. في دراسة حديثة اتعملت على أن لقاح موديرنا بيوفر حماية أطول من لقاح فايزر. يعني هم لقوا أن فايزر بتقل درجة الفاعلية بتاعته، بتصل لحوالي 77% فقط بعد 4 شهور، بينما لقاح موديرنا بيستمر بكامل فاعليته طوال 6 شهور. لكن احنا في انتظار دراسات أخرى تؤكد هذه النتائج. طيب بالنسبة لحفظ وتخزين اللقاحين، بالنسبة لفايزر محتاج لتخزين ناقص 70 تحت الصفر. بالنسبة لموديرنا ما بين ناقص 15 تحت الصفر لناقص 50
تحت الصفر، لكن ممكن تداوله شهر تقريبا قبل الاستخدام في التلاجة العادية ما بين درجتين مئويتين و8 درجات مئوية، وده بيدي أفضلية أكتر لموديرنا في النقل بتاعه وتوزيعه. طيب بالنسبة لمين اللي يستخدم لقاح فايزر ومين اللي يستخدم لقاح موديرنا؟ أولا بالنسبة للقاحين ممنوع إعطائهم للحالات اللي فوق الحرارة فوق 38 درجة ونص، أو للناس اللي حصلت لهم حساسية شديدة في الجرعة الأولى من اللقاح من مكونات اللقاح. ثانيا بالنسبة للقاحين دول لا يوصى بيهم بالنسبة للحوامل أو للسيدات اللي بترضع، إلا لو كانت هذه السيدة بتشتغل في مركز صحي ومعرضة أكتر لخطر عدوى كورونا، أو لو إنها عندها مرض مزمن. بالنسبة للقاحين صرح باستخدام لقاح فايزر من سن 12 سنة لما فوق سن ال 65 سنة، إنما بالنسبة للقاح موديرنا ما بين 18 سنة لحوالي 60 سنة. بالنسبة للقاح فايزر صرح باستخدام جرعة ثالثة للناس اللي هي فوق سن ال 65 سنة لتعزيز الأجسام المضادة في أجسامهم، أو للناس اللي هي عندها ضعف في المناعة بتاعتهم. لكن لسه حتى الآن ما خدش موديرنا التصريح بأن هو يتاخد جرعة ثالثة، أو حتى ما خدش التصريح أن هو يتاخد في دول كتيرة تحت سن 18 سنة. لكن هو آمن ما بين سن 12 سنة لغاية حتى فوق سن ال 65 سنة. ده بالنسبة للقاح فايزر ولقاح موديرنا، لكن فايزر خد الموافقة من سن 12 لما فوق 65 سنة. طيب بالنسبة للآثار الجانبية بالنسبة لهم هما الاثنين بيعملوا نوع من أنواع التورم أو الإحمرار أو الألم في مكان وغز الحقنة، ولكن دي بتبقى أعراض بسيطة. في بعض الأحيان بتحصل سخونية، أو بيحصل صداع أو ألم في البطن، أو غثيان وقيء أو إسهال، ولكن هذه الأعراض بتزول في خلال 24 ساعة أو 48 ساعة، أو لو خدنا أقراص باراسيتامول بتزول هذه الأعراض. لكن تم الإبلاغ عن بعض المضاعفات لموديرنا أو للقاح فايزر، بأن بيحصل في بعض الأحيان نوع من أنواع الحساسية الشديدة من الجرعة الأولى. في بعض الأحيان بيحصل التهاب في عضلة القلب. في بعض الأحيان بيحصل التهاب في الغشاء الطاموري لعضلة القلب، ولكن هذه الأعراض نادرة وعادة بتحصل في الجرعة الثانية، وفي نفس الوقت أكتر في الذكور أقل من 30 سنة. في بعض الأحيان بيحصل شلل في العصب السابع للوجه، ولكن أيضا دي أعراض نادرة. بوجه عام لقاح فايزر ولقاح موديرنا معترف به في كافة دول العالم ما عدا الصين. بالنسبة لمقاومتهم لدلتا المتحور، هما الاثنين أثبتوا كفاءة بالنسبة لفيروس دلتا المتحور، لكن الحماية دي أقل من الفيروس العادي الكلاسيكي. بالنسبة للأخذ التطعيمات سواء كان موديرنا أو فايزر، بننصحه إن هو لو شعر بخفقان في القلب أو ألم شديد في الصدر أو سرعة في ضربات القلب، إن هو يتوجه فورا لأقرب مركز صحي. طبعا التطعيم بالنسبة للناس المطعمين ده ما بيحميهمش 100% من عدوى فيروس كورونا. ناخد بالنا ان حتى الناس اللي مطعمين لازم ياخدوا بالهم كويس قوي ويغسلوا ايديهم بالماء والصابون بصفة منتظمة ومستمرة،
ويبتعدوا عن الأماكن المزدحمة ويلتزموا بلبس الكمامات. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.